مرحبا زبايننا الكرام من كرزات وحلويات حجي رشيد. عنواننا أربيل شقلاوة. أربيل شقلاوة. اليوم عندنا عرض بمناسبة العيد إن شاء الله، عرض كلش حلو مرتب. أول شي بالعرض يجيكم هذا الكرزات فقط غاز ولوز فستق مكسرات درجة أولى، مثل ما تشوفون اللي احنا نبيعه بالمحل. هذا يجيكم العرض يجي بهذا ال box، متكون بهذا ال box كل محتويات بها. افتح لي خلينا نشوفه. اول شي بال box يجيكم كرزات المكسرات الدرجة الأولى، مثل ما شفتوا هسه، غازو لوز فستق فقط مكسرات درجة أولى، غازو لوز فستق، طبعا كله خشن وكرزات مال موصل الأصلية يعني. طبعا هذا أول شي. ثاني شي يجيكم حلقوم محشي طبيعيات، قليل شكر، طبيعيات كلها 100%. يجي بأطعام مختلفة، يعني مثل كيوي، ببرتقال، بفراولة، بجوز الهند، كاكاو، يعني مشكل وكله جديد ولين. طبعا شوف جديد ولين. بعد شنو عندنا؟ عندنا هذا العلبة يجي بي شوكليت فواكه، شوكليت طبيعيات، يعني بدون شكر نهائيا، ما يجي بشكر، من السمة طبيعي مالتنا يجي بيها بدون شكر نهائيا، ما بشكر، مثل ما تشوفون لين وجديد كله. يجيكم طعم الفستق، جوز، يعني بأطعام هواية بها. بعد شنو عندنا؟ هذا الزبيب اللي يحبه قلبكم، زبيب الخشن، طبعا اخر نوعية، درجة اولى، جديد ولين كله، بدون نوى، ما بي نوى نهائيا. علبة جيلاتين مال اطفال، علبة جيلاتين طبيعيات، طبعا كله لين وجديد وتركي طبيعيات، يعني بطعم الفواكه يصير. يجيكم سجق، سجق هذا طبعا طبيعي 100% مالتنا من شقلاوة. شوفوا جوز ابيض حلو كلش مرتب، قليل شكر، يعني كلش طبيعي مالتنا 100%. بعد شنو عندنا؟ علبة قمر الدين طبيعي، عندنا مال مشمش ومال رمان، طبيعي 100% مالتنا شغلنا طبعا. علبة عسل جبلي، علبة عسل جبلي من هذا العسل اللي تشوفون الجبلي الأصلي طبعا. بعد شنو عندنا؟ كيس جوز يجيكم، جوز الأمريكي طبعا أبيض كله جديد ودرجة أولى سير. علبة من السماء، علبة من السماء حجي رشيد، طبعا هاي إنتاجنا مالتنا مال المحل. دبس رمان شقلاوة، دبس رمان شقلاوة الطبيعي اللي تقدر تخلون بالزلاطة، دولمة، سمك، مشويات، أي شيء اللي يعجبكم. تمر هند الحامض يجيكم هذا العلبة، تمر هند حامض طبيعي طبعا مالتنا مال شقلاوة 100%، طبخ، أكل اللي يعجبكم، عصاير، كل شيء يصير. الجمي، الجمور هذا يسمون، عصير مالتها اللي عنده قولون، اللي عنده مشاكل بالمعدة يشرب منه، كلش مفيد ومضبوط يعني. وعندنا شاي خلطة سليمانية، طبعا هذا الشاي خصوصي مالتنا، نفس اللي احنا نبيعه بالمحل نفسيته. يجيكم هذا الكيس مال شاي همينه، سمسمية بالراشي بدون شكر طبيعي، اللين يصير مو يابس، وبالفستق حلبي مثل ما تشوفون. وقطعتين الجماي الأصلي مع الشقلاوة مالتنا، الجماي الأصلي مع الشقلاوة مثل ما تشوفون. ذن الشغلات كلها يجيكم بهذا ال box، عليها كل علامة، الأرقام مالتنا موجود بها اللي تطلبون عليها إن شاء الله. ذني كله ب50,000 فقط، وتوصيل مالتها مجاني لكل محافظات العراق مثل ما تشوفون. شوفوا المواد، ذني كله يجيكم. أي شي بيتلف قديم خربان، أي مشكلة بيها نقص، ما تستلمون، ترجعون بيد المندوب مباشر. تقدر تفحص قبل الاستلام، إذا مو نفس المواد مرجع المواد. من كرزات وحلبيات حجي رشيد، وعنواننا معروف بشقلاوة، احنا أربيل شقلاوة عنواننا. وتقدر تضيفون شغلات اللي يعجبكم، اللي اكو ببالكم، اللي تحبون، مثل فواكه طبيعية طبعا، ذني فواكه مجففة، كرزات بأنواعها موجود، مكاديمية موجود عندنا، اللب فستق موجود، خضروات، جبس خضروات موجود، ذني الشغلات كلها موجودة. هذا اللوز برازيلي عندنا موجود، لوز برازيلي، جوز محلي مالتنا موجود، سيسي شوكليت منسمة موجود، لوز موجود، اللي يعجبكم، حلقوم وسجق بانواعها موجود. ذني مثل ما تشوفون.